اذا في هذا الفيديو غادي نديرو التتمة ديال التمرين السابق، نشرحو فيه التمرين. donc عندنا كيف ما قلنا عندنا واحد الصندوق فيه 5 الكرات حمرين و3 زرقين و2 كحلين. donc غادي ناخدو هاد l'exemple هذا اللي غادي نسحبو فيه 2 كرات حمرين ووحدة زرقاء. في هاد الحالة هادي فاش كيكونو عندي الألوان مختلفين خصني نرد البال لواحد الحاجة اللي هي عدد الترتيبات. شنو هي عدد الترتيبات؟ par exemple هنا بغينا نجبدو 2 حمرين ووحدة زرقاء، ça veut dire quoi؟ ça veut dire راه يقدر تكون ديك الزرقاء هي في الرتبة 3، أو لا نكون سحبت واحد الحمراء عاد تبعت ليها الزرقاء عاد خديت حمراء أخرى، أو لا تكون هاد الزرقاء هي الأولى. donc هادو كيتسماو عدد الترتيبات. اشنو معنيتهم؟ معنيتهم اسيدي يقدر ناخد هاد الجوج هادو نقول لهم اختاروا 2 بلايص من اصل 3، يعني يقدر يختاروا دوك 2 البلايص الاولين، ولا بلاصة في الاول وفي الاخير، او لا 2 البلايص الاخرين، او لا نختار واحد كره زرقاء ونقول لها اختاري بلاصة من هاد 3 د البلايص اللي عندك. donc باش نكتب هادشي رياضياتيا كندير C 2 من 3 او لا C 1 من 3، راه كي بحال بحال متساويين. donc هادي فيما يخص avec remise، وكذلك sans remise. بالنسبة لل sans remise حتى هي نفس الشيء، ولكن simultanée لا، simultanée ما كيكونش فيها الترتيب، حيتاش كنسحبوا دوك 3 الكرات دقه واحدة، يعني ما كنعرفش شكون هي الكره الاولى ولا الثانية ولا الثالثة، donc كنسحبوهم دقه واحدة، داكشي علاش ما كنديروش فيها هاد الترتيبات. donc ندوزو للسؤال ديالنا. donc في avec remise كيف ما كتلاحظوا في avec remise بغينا نسحبوا 2 كرات، قلنا ال probabilité كنكتب هنايا العدد ديال الكرات الحمرين اللي عندنا وشحال غادي نخرج منهم. donc هنايا عندي 5 د الكرات حمرين وبغينا حنا نسحبو منهم 2، donc كندير 5 أس 2 مضروبة في 3 أس 1. هاد 3 أس 1 معنيتها 3 د الكرات اللي عندنا هنايا زرقين أس 1 الكرة اللي غادي نسحب منها. هنايا مضروبة دائما في ال C 1 من 3 اللي هي ديال الترتيبات. نفس الشيء بالنسبة لهنايا عندي، بما أننا خدامين في sans remise يعني غادي ندير arrangement 2 من 5، يعني بغيت نسحب 2 كرات من أصل 5، ولكن sans remise. فاش كنخدمو في sans remise راه كنخدمو automatiquement ب l'arrangement مضروبة في اش؟ في وحدة، واحد الزرقاء يعني وحدة من أصل 3، عاد كنضربو في عدد الترتيبات اللي هو C 1 من 3، نقسم كلشي على cardinal oméga. donc بالنسبة لهادي غتعطيني 3 على 8، وبالنسبة لهادي غتعطيني 1 على 12. أما بالنسبة لل simultanée راه كنسحب 2 من أصل 5 اللي هما حمرين، وكنسحب وحدة زرقاء من أصل دوك 3 اللي زرقين. هاد ال C 1 من 3 ماشي هي هادي علاش كندوي، هادي كنقصدو بها غير واحد الكرة من دوك الكرات الزرقين 3 اللي عندنا، donc وكتعطيني 1 على 4. في السؤال الموالي غادي نشوفو اشنا هو ال probabilité باش نسحبو 3 د الكرات كاملين مختلفين، يعني نسحب وحدة كحلة ووحدة حمراء ووحدة زرقاء، باش تفهمو كتر هاد المعنى ديال الترتيبات.